زمن المضارع التام simple present perfect، بغض النظر عن المسميات وان المفروض الصفة تيجي قبل الموصوف في الانجليزي ويبقى اسمه simple perfect present. هنركز على 3 حاجات علشان نضمن ان احنا نتمكن من الجرامر، اي جرامر في الدنيا. اول حاجة هي الاستخدام. بستخدمه ليه؟ انا بستخدمه علشان اعبر عن حاجة حصلت في الماضي ولسه خلصانة دلوقتي حالا، او حاجة حصلت في الماضي ولسه تأثيرها لغاية دلوقتي. على سبيل المثال لما حد يقول لي تعالى كل، فانا اقول له لا انا لسه واكل، ده مضارع تاني. او مثلا انا رحت بورسعيد قبل كده، انا رحت امريكا قبل كده. فحاجه مثلا تجربه حصلت ولسه مكمله لغايه دلوقتي، تاثيرها ان انت خدت التجربه لغايه دلوقتي موجود، ديت حاجه مضارع تاني. ده بالنسبه للاستخدام. بقى للتكوين have او has، والتصريف الثالث للفعل اللي هو ed في الاخر. وزي الماضي البسيط في افعال بتتغير irregular verbs، افعال غير منتظمه، ديت بتيجي مع زي مثلا gone، go هتبقى gone، bring هتبقى brought، sell هتبقى sold، buy هتبقى bought، get gotten، be اللي هي am او is او are هتبقى been، write هتبقى written. طيب حاجه مثلا لو هو تعالى كل يقولك انا لسه واكل I have eaten، بس هشيل have او has واخليها of او مثلا his عشان اختصر. فهي I have just eaten، انا لسه واكل. I have just، ده بالنسبه للتكوين. بالنسبه للسؤال والنفي، لو انا عايز انفي هقول not I have not been in مثلا USA، ولو عايز اسال هحط have او as في الاول. فيقول مثلا have you ever been in مثلا بورسعيد، have you ever been in USA، وهكذا. الجو مش احسن حاجه، هسيب لكم لينك في الديسكربشن تحت للي عايز يتواصل معايا، لينك الفيسبوك والانستجرام. وبعد ما تعمل سبسكرايب خش على القناه عندي، هتلاقي في بلاي ليست فيها 19 فيديو عن الاي 1، خد لك جوله فيها. ولو عايز تسال ممكن تكتب لي كومنت او تبعت لي على الفيسبوك والانستجرام وهرد عليك. واشوفكم الاسبوع الجاي. اول حاجه هي الاستخدام، بستخدمه ليه؟ التجربه ذات نفسها، التجربه ذات نفسها